السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم اخوان، حنا جينا نهضركم على هذه الطاحونه هذه. معظم الناس كيتشكاو من الزيت البلديه، كيقولوا بان الزيت البلدية تزورت في الاونة الاخيره، تزورت. والسبب الرئيسي اخوان بان الزيت البلدية الناس ما بقاوش كيستعملوها الطاحونه هذه، الناس ما بقاوش كيستعملوها الطاحونه هذه، وبداو كيمشيو للطاحونه العصرية وخلاو الطاحونه التقليدية وبداو يمشيو للطاحونه العصريه. وهذاك هو السبب الرئيسي اللي الزيت في حالة تزورت، يعني الزيت كتجوز واحد درجة الحرارة مرتفعة، ولهذا الزيت كيف كتفقد ديك الميزة ديالها. المهم شاهدونا الاخوان حتى الاخرين، حنا نطحنوا في الطاحونه هذه ان شاء الله، شاهدونا حتى الاخرين ان شاء الله. حنا كيما الشغل ديالنا اللي كنديرو، كما كتشوفوا الاخوان بان الباغل كيدور بوحديتو، يعني ما كنحتاجوش شي جهد معاه ولا شي حاجة، كيدور بوحديتو. كتعدلو ديك الجوج على عينو باش ما يشوفش وكيبدا يدور بوحديتو. وهذه معظم الناس بداو كيلقاو هاد الطريقة هذه، وكنشوف في الاونة الاخيرة ما بقاوش الناس كيستعملوا الطاحونه هذه، وهذا هو السبب الرئيسي باش الزيت البلدية فقدت الميزة ديالها والجودة ديالها. كما كتشوفوا اخوان، دابا انا يعني كنرد هاد الزيتون اللي مع الطرف باش كدور على هاد الريحة، يعني هاد الحجرة هادي كبيرة كدور عليها يعني كتسحقو. المهم اخوتي، شوف حنا كنعدلو هيدا باش الزيت كيبقى الرافع، كيبقى الرافع الزيت كما كتشوفوا دابا. انا صراحة ما كنعرف شي، ولكن انا باغي نوريكم داكشي طرف الطرف. نشوف اخوتي الزيت بدا ينجمع هنا، هنايا كاين الزيت هذا باش نخلوه يهود لتحت. كما كتشوفوا اخوتي الزيت بدا خارج من هنا. شوفوا مع ديك الحجرة مزيان، يعني الزيت كيجاهد خاصو يخرج. وهزيت قوارة شوية الزويته هنايا. كما كتشوفوا اخوتي نغطيو الطاحونه. حنا غطينا الطاحونه. المهم اخوتي حنا غطينا الطاحونه، ودابا ان شاء الله واحد الساعة ولا بالليل ان شاء الله ولا غدا الصباح غنجيو نجبدو الزيت ان شاء الله يا ربي. المهم تابعونا الفيديو تاع الاخر. صور. شو تبارك الله شحال الزيت، تبارك الله خير ديال الزيت. كما كتشوف اخوتي تبارك الله قوار الخير د الزيت هنايا، حنا كنعمرو هنايا في السطل الخير تبارك الله. تشوف اخوتي تبارك الله الخير قورنا من هاد الميده هادي. المهم اخوان هادو هما les bières اللي كنقولوا les bières، يعني كيصفوا هنا الزيت كيحيدوه من الماء اللينا، يعني كيصفوا في البير الفوقي عاود كيعاودوا البير السفلي كما كتشوفوا. وكتدخل شي سيده هنا اما مرا واما الراجل، المهم كيدخل لهنا وكيبدا يحرك هاد الماء، فهمتي. مورا داكشي كيهز الزيت الطبيعية، زيت اصلية بلديه هي هادي كما كتشوفوا في البانيو. هذه هي الزيت الاصلية صراحة. المهم اخوان كنتمنى هادشي يعجبكم، وشكرا لكم اللي شاهد الفيديو ديالي، كنشكرو بزاف بزاف، وما نساوش abonner للقناة ديالي، وتحياتي، وان شاء الله للمزيد بكم عن غنديروا شي حاجة جديدة ان شاء الله. اذا كان تفاعل داكشي ان شاء الله غنجيب لكم شي حاجة جبلية، تقاليد جبلية جميلة جدا ان شاء الله في القريب ان شاء الله، وتحياتي للجميع.